ايوا ياك من الزلزال. اعوذ بالله. تبارك الله. واخي مرزاق، واخويا مرزاق ومريزيق خدام تفزع علينا في مريزيقه. يلا زيدنا مريزيق شي وحده، زيدنا شي وحيده، زيدها الاصدقاء يسمعوها. عافاك. ما عرفتش واش يدوشوا ولا ما يدوشوش، نعطيهم يدوشوا. ايوا. أصدقاء السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نوضوا إن شاء الله، هذا رمضان. الأصدقاء خصني نتفق بالفريقات الكنار، صراحة غير كياكلوا وما كيديروا حتى وزة. الذكير ولا يسمع نتوما ليها يقول لك أنا ما باقيش نغني كاع ولا ندير شي حاجة. واش دير؟ أنا كنت شريت الفريقات على وديت الإنتاج، ماشي الإنتاج، إنتاج ضعيف مرة. المهم دابا نوضو نطوي ليهم، واحد النتوه مازال ما واجداش، اذا ما يودي لي النتوه اللي واجدة ونخدم عليهم السيبار. بغيت نديرهم يتشمسوا، ولكن كاين عاصفة جانا، عرفتي الريح برا وبزاف، واحد العاصفة. شو السما كدايرة؟ شي مزرقيقه ولا شي حاجة، موقفه غير وانتوما جوج. دابا بلاتي واحد شوية عاوتاني تسمع بواق، تسمع هادشي بقى يدار. المهم الحمد لله. دابا الاصدقاء غادي ننزلهم ياك ونحطهم هنايا، حيت دابا عندي ضروري مرة في السيمانة خاصني نيطواليهم. OK باش راك عارف مرة في السيمانة ما كنبغيش نخلي هذاك الشيء يتقاصر عليا. اول حاجة حيت الوسخ، وثانيا حيت كاين معايا في البيت هنا وداك الشيء خاصو يبقى نقي. OK let's go. هانتوما ها هما كاين، ها هو. وغادي نديهم للطواليت، نعطيهم الماء يدوشوا مع راساتهم تبردوا، واخا كاين البرد. كنت شفت واحد الفيديو واحد داير ثلج، تخيل معايا جايب سطل ديال الثلج، سطل ديال الثلج شي بحال هذاك الثلج اللي كيديروه للحوت بحال هكا، وعطاه الكناري وكيدوش. حيت الكناري خاصو ضروري يدوش واخا يكون البرد، ما كاينش التيارات الهوائية، هذا هو البران اللي يقدر يمرض. دابا كاين غير انا وهاد الفراخ والعاصفه جانا. عرفتي راه واحد العاصفة راه ما نقول لك، كتسمع غير 3 مليمتر 2 مليمتر، داكشي اللي وقع. 1 2 3. هاي نتيوا الاخرى هي هادي راه غنبيعها ان شاء الله. موسخ عندها حتى هي هادشي مرة في السيمانة. اجي تشوف الا خليتي نعم سيدي هداكشي واحد 2 سيمانات ولا 3 وتشوف المرض كي داير. المهم نعطيهم يدوشو، ندير لهم الخل وانتم معنا. Let's go. انت اش بغيتي؟ شدني وحشني. شي دابا هادشي خاصني كامل نطويه. صافي اش كندير دابا؟ علاه كندير الوراق هنا باش كنهز هادشي غير سيمانه. فهمت؟ كاين اللي يقول لك هاد الحموريه هذا كنت عطيتهم الفريز وكنعطيهم حتى واحد الماكلة فيها الحمر، علاه كيديروا بحال هكا. دابا الاصدقاء نعمر شوية السطل بالماء وندير فيه شوية ديال جافيل باش نعقم هذاك الشيء، باش ما تبقاش ديك الريحة ديال الزفوريه. ها هو جافيل جبتو، راه خويت شويه، نخوي شوية ديال الزيت. صافي ورقت فيها هذاك الشيء. صافي دابا شي 5 ولا معقم نعم سيدي. انت نعم سيدي. ما عرفتش واش يدوشو ولا ما يدوشوش، نعطيهم يدوشو. ايوا شد شد ايوا كذا شي في التقوى من الحرام ولا مرض. المهم واحد البيضة ها هي نعطيها المرزق، ها هي نطيبوها عليه في الماء نسلقوها. الخص نعطيهم الخص حتى هو نغسلو ليهم من التراب. Let's go. هانتوما الاصدقاء كما كتشوفوا هادشي راه عامر بالتراب، والتراب التراب تقولوا كيسيقوا به. نمشيو نعطيهم الخس وديك الساعة نرجعو عند البيض. الاكلات ها هو البيض راه خليته يطيب ياه، نفرقو نعطيه للذكر ياكل مسكين باش فهمتي واش نعطيهم شوية ضروري نحلقو عليهم. المهم ديما مرزاق نختارو ليه احسن حاجة، ها هي احسن ما يكون نعطيوها ليه. ايوا هذه هي الماكلة، يلاه جي ضرب مع راسك تشوف والديك صافي. ايوا هادو نعطيهم التيوات الاخرين نحطوه هنا. عطيتهم يدوشوا البارح ولا ما بغاوش يدوشوا. واش حيت جاهم البرد، حيت صراحة دابا راه تسالات العاصفة ديال جانا وغتدخل واحد العاصفة ما عقلت سميتها، نكتب لكم هنا ياك غادي يوقع انخفاض درجه الحرارة وبزاف ديال الحوايج. ما يمكنليش ما عنديش شي طريقه باش انني نطلعو. وراكم شفتوا نتوما دابا العاصفة ديال جانا كيفاش دايرة، راها 24 ساعة على 24 ساعة كاينه العاصفة. الريح العجاج ما كيزكاش بعدا كاع، واحد السرعة ديال الرياح جد قوية، شتا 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 شتا، وعاد زيد عليها انخفاض درجه الحرارة. ما يمكنليش نغامر بالفراخ ديالي. وهادشي اللي كان الاصدقاء راه ما عطيتهم نزومي لكم. سمحوا لي ال qualité كتبان شوية مخربقه، ما فهمتش علاش كيبان داكشي صفر، التليفون عندي عيان داكشي علاش، اما normalement ما خاصوش يبين بحال هاد ال qualité هادي. اش دير هادشي عطا الله. مرزاق طلع الفوق، مرزاقه مراتو ها هي راه كتاكل، عزيز عليها الخص. ايوا راه هي الاخرى كتاكل الشيا، راه كيبان لك الرويس ديالها معايا كحلة ما كتبانش. صافي هادشي اللي كاين. راه عاد دابا حيدت ليهم البلاستيكه، دابا راه مخلي بيناتهم غير السلك باش يبقاو يشوفوا بعضياتهم واحد ساعتين ونص وصافي، وكندرق ليهم بالبلاستيك وغنبقاو خدامين عليهم هكا حتى توجد النتوه 100% والذكير، ونتمناو ان شاء الله يكون خير. المهم الاصدقاء ها نتوما هي البيضة ديالو، راه صوبت الكاميرا ما بقات صفراء، عرفتي كيفاش كتبين الدنيا هادي، واه صفراء يا ربي السلامة تقول ضربه بوصفير. المهم ها هي البيضة جبتها للمرزاق، ها هي انا غادي نقطعها بالموس، حيت القشور مزيانين ليه فهمتي، نعطيها واحد شوية ماشي بزاف فهمتي، شي نعطيها غير هاد شوية هذا، ها هو غنحطو ليه ياكلو صافي. هادشي اللي كاين. بالنسبة للنتيوات غنعطي حتى النتيوه الاخرى اللي خدام عليها، غنعطيها واحد شوية تاكلو، نعطيها غير هاد شوية شي هاد شوية حتى غدا عاوتاني نعطيهم فهمتي. والقشور كياكلوه، كيدير لهم الكالسيوم. هذه غنخبيها حتى غدا ان شاء الله ونعطيها لهم، فهمتي؟ ضروري هذاك الشيء. البيضة هذه ديرها بيضة، هذه دابا ديرهم وليت كتسوى بحال الذهب. هذه بيضة الله يخليك. يقول لي شي واحد هذيك بيضة زيدهم، سميتها بيضة، بيضة غالية اخويا. بيضة ولا ديرها في المغرب باغيين يوصلوها ل 40 ريال، من هنا مستقبلا تولي دايرة 60 ريال، ما بقى يشريها حتى شي واحد. نتوما ها مرزاق راه هو كياكل في البيض، مرزيقه راه حطيت ليها في الجنب، راه مريحه في الجنب، راه كياكل وكيطلع، راه كياكل وكيطلع. مرزاق خواف، تا مرزيقه تا هي خوافه. الاصدقاء صافي دابا راه سالينا، عطيتهم الماكلة، عطيتهم البيض وعطيتهم الخص. النتوه الاخرى ما عطيتهاش الصراحة البيض. علاش؟ لحقاش ما يعني في واحد الفترة اللي ما بغيتش نعطيها البيض كنعطيها الخضار الخس، عطيتها الخس راه كلاتو تبارك الله. مويها بعض المرات فيها الحلبة والزوان ديالها. هادشي اللي كان اصدقاء. النتوه كنفكر نبيعها، هي وانت زوينة الصراحة، ما سخيتش بها. نقدر نبيعها نقدر ما نبيعهاش. علاش؟ كاين يقولك علاش ما باغيش تبيعها؟ نقدر نشوف ليها شي ذكية. ايوا ياك ما الزنزال، اعوذ بالله، والله لا تخلعت وحق الله كيصحابي الزنزانة صاحبي، اقسم بالله. لا ما تحمقنيش اصاحبي، ترى الكرسي مشى وجا، ما عرف واقيلا معاك كنت صايمه اصدقاء، ما نعرف واقيلا حيت يلاه كليت والله. دابا الاصدقاء كنفكر، قلت لكم فكرت البيعة، mais باغي نشري نتوه، ولكن قلت لك غادي نشري نتوه اللهم او نشري الذكر اللهم نشري perroche. المهم الاصدقاء راه ما عرفت الصراحة واش نقدر نبيعها. اللي بغاها وكان في المدينة ديال تماره ولا سلا، يدخل نشوفوا، انا ماشي مشكل والله ما عندي مشكل في الثمن. ها باش نقول لكم الخوت، كانت déjà بيضات ليا في الولادة الاولى 4 ديال البيضات، وفي الولادة الثانية 5 ديال البيضات اللي ولدات ليا 5. هذا رجعتوا الفيديوهات تشوفوهم. غير هو الذكر هو اللي ما لقحاش، ما بغاش كاع يلقحها بتاتا. وهادشي اللي كان الاصدقاء. السؤال ديال بغيت نسولكم، واش déjà عندكم فريخات وشنو كتعطيوهم من غير هادشي؟ بحال دابا انا غدا يلاه غنعطيهم، غدا شوية ديال التفاح، وغنبدل لهم الماء وندير لهم شوية ديال الحلبة في الماء، وهادشي اللي كاين. وكيفاش كديروا مع الفريخات في وقت البرد، فاش كيكون مثلا البرد continu والشتا ما بغاش تحبس، كيفاش كديروا معاهم في الوقيته ديال الشتا في العمان، وكيفاش كديروا معاهم مثلا، حتى الماكلة كيفاش كديروا لهم. هادشي اللي كاين. الاعجاب بالفيديو وتعليق وجاوبوني على السؤال اللي قلت لكم. بسلامه.